الذهب ذهب ولو بعد 100 سنة. طلعني طلعني يلا طلعني. خير شو في؟ هيك ما عاد بدي اياك. لك لك مشان الله، لك اسمعي صوت القصف، لك قومي قومي خلينا نضب اغراضنا ونروح. لا وين بدنا نروح؟ لك على اوروبا، كل الناس راحت على اوروبا، بدنا نروح. خلينا وطن، لك اولادنا بخطر. لك مشان لك اولادنا، اولادنا ما بدنا نأمن مستقبل الاولاد. شو بدنا نروح؟ لك هلا لسه في وقفونا. لك قومي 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 ضبي اغراضك يلا. اوف الحمد لله وصلنا. اي والله الحمد لله وصلنا بعد تعب. يلا فوتي فوتي يا روحي، وصلنا على اوروبا بخير وسلامة. الله يحفظك. والله كان طريق متعب كثير. هاي بلاد لك هوني الراحة، هوني الحمد لله، سجدة شكر لله. الله أكبر الله أكبر يا رب. مالك جوعان حبيبي؟ جوعان؟ بلا قومي ساوي لنا لقمة أكل. قومي ساوي لك أكل. أوف ما أجملك يا أوروبا يا ربي دخيلك. طلعني طلعني يلا طلعني. خير شو في؟ هيك ما عاد بدي اياك. لك ليش يا فريالو؟ ما بدي اياك هيك طلعني. لك احكي لي بس، احكي لي فهميني. بدي اطلع كيفي وبدي شيل الحجاب واسهر سهرات، ما دخلك فيني. لك لا، انا لي حرية المرأة. الاولاد الاولاد الاولاد، خذهم الاولاد، خذ هاي الخاتم ما عاد بدي اياه. مسيك 10 سنين، مسيك مسيك لك 10 سنين حرام عليك. مسيك هي خاتمك، انا خلص بعت لي ورقة الطلاق، بعت لي اياها. حسبي الله ونعم الوكيل، خرب بيتي. بعد 10 سنين عشرة ومحبة لك بنجي على اوروبا، لك بعد فترة قصيرة بتتركني وبتتخلى عني، كرمال شو؟ يا الله بدها تروح تنبسط على حلها. طب لا تكون انت كنت عم تضربها؟ لك حاشا لله يا شيخنا، انا بتعرفني انا ما في بيناتكم مشاكل. لك ابدا، فجأة هيك 10 سنين بالبلد وانتو تحت سقف واحد. ايه على تحضرت وصارت بدها رفقات واصدقاء كم ولد عندكم؟ 3 يا شيخي. شو اللي بدها اياه؟ شو اللي بدها اياه؟ شو اللي ما بعرف، ما خلتني احكي ولا كلمة، قالت لي هي الاولاد وهي ورقة الطلاق ناطرتني وما بعرف شو يعني. الله الله، احكي لك شي كلمة يا شيخ. حبايب ريح لي قلبي. حبايب قلبي، ابن الاصل، ابن الاصل، ابن الاصل بتغير وبتبدل. بنت الاصل مثل الذهب، مثل الالماس، اذا بتروح فوق بتروح تحت، على السماء على القمر، ما بتتغير. الذهب ذهب، الذهب ذهب ولو بعد 100 سنة. ابن الأصل بضل ابن الأصل، لا تتغير ولا تتبدل. إذا كان معدنك طيب وأبوك وأمك مربينك على الخير وعلى الصلاح وعلى الدين، والله أوروبا وأمريكا والدنيا كلها ما بتغيرك يا بنتي. فهمت علي؟ بنت الأصل، هاي بنت الأصل، هاي بنت الأصل اللي بتبيع الدنيا على سان جوزها وأولادها وبيتها. بنت الأصل اللي بتضحي بحياتها كرمال بيتها واولادها ودينها، هاي بنت الاصل. ما بمجرد صار عندك حرب ببلدك، صارت مشاكل ورحتي على اوروبا ولا على بلد اجنبي تتغيري وتصيري بدك boyfriend وبتصيري بدك تتحضري وحقوقك ومرأة وما مرأة. يا عيب الشوم عليكي، لانك ما بنت اصل حقيقية. وصلوها لكل وحدة مغتربة بدلت وغيرت لباسها. السلام عليكم.